أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر. يا قائم يا دائم لا إله إلا الله والله أكبر. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر. يا عالم يا حاكم لا إله إلا الله والله أكبر. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا غني يا مغني لا إله إلا الله والله أكبر. يا حنان يا منان لا إله إلا الله والله أكبر. يا وهاب يا رزاق لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر. يا قائم يا دائم لا إله إلا الله والله أكبر. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر. يا عالم يا حاكم لا إله إلا الله والله أكبر. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو
وهو القوي العزيز. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا غني يا مغني لا إله إلا الله والله أكبر. يا حنان يا منان لا إله إلا الله والله أكبر. يا وهاب يا رزاق لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر. يا قائم يا دائم لا إله إلا الله والله أكبر. يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر. يا عالم يا حاكم لا إله إلا الله والله أكبر. يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا غني يا مغني لا إله إلا الله والله أكبر. يا حنان يا منان لا إله إلا الله والله أكبر. يا وهاب يا رزاق لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد.
سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر يا قائم يا دائم لا إله إلا الله والله أكبر يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر يا عالم يا حاكم لا إله إلا الله والله أكبر يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا غني يا مغني لا إله إلا الله والله أكبر يا حنان يا منان لا إله إلا الله والله أكبر يا وهاب يا رزاق لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر يا قائم يا دائم لا إله إلا الله والله أكبر يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر يا عالم يا حاكم لا إله إلا الله والله أكبر يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر الله الله ربي لا أشرك به شيئا
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا غني يا مغني لا إله إلا الله والله أكبر يا حنان يا منان لا إله إلا الله والله أكبر يا وهاب يا رزاق لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد يا ظاهر يا باطن لا إله إلا الله والله أكبر يا قائم يا دائم لا إله إلا الله والله أكبر يا أحد يا صمد لا إله إلا الله والله أكبر يا عالم يا حاكم لا إله إلا الله والله أكبر يا قادر يا مقتدر لا إله إلا الله والله أكبر الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا غني يا مغني لا إله إلا الله والله أكبر يا حنان يا منان لا إله إلا الله والله أكبر يا وهاب
الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله